مساء الخير عليكم البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. انا صافا الحمد لله. Alors aujourd'hui je voulais partager avec vous la table, la décoration de la table plus le plat et le gâteau que j'ai réalisé. Surtout que واش درت كامل حاجه خفيفه وسهله وما تتطلبش بزاف لي زانغريديون. surtout le gâteau عبالك مقدمه حكيت لكم عليه، لو كما تسيوش وتذوقوه ما تقدروش تعرفوا البنه تاعو. الوغ لهذا الكاطو راني وريت لكم الكاس اللي عبرت به. تحتاجوا 3 كيسان تاع فرينه، كاس تاع السكر، زوج حبات ولاد الدجاج، ان دومي باكي دو ليفر شوميك، ان باكي دو سكر فاني. هذاك الكاس لو 3 كار تاعو زيت و 3 كار حليب. فوالا مع الاول باش يجيكم وي اي 2 بون كويير دو كاكاو. الوغ باش يجيكم هذا الكاطو بالشباب لازم تضربي مليح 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 ولاد الدجاج مع الاول، تضربيهم كي تشوفيهم نضربوا مليح تزيدي لهم لا فاني و لو سكر تاني، تزيدي تضربي غير بالباتور ومن بعد تزيدي السوائل، تزيدي الحليب تاعك وتزيدي الزيت تاعك بالعقل بالعقل اي او ميم طون راكي تضربي. حاجه تاني تري امبورطونط لازم تغربلي لا فارين. لا فارين والكاكاو لا ليفور هادو ما بين ثلاثه لازم يتغربلوا باش يجيكم باسكو يجي كوم سي اون جينواز، باش يجيكم بزاف شباب ايغي وتنجحوا في هذا لو غاتو. ومن بعد il faut mettre dans un four préchauffé à 180 degrés une vingtaine de minutes يطيب. تكون كافيه 20 minutes تكون كافيه عليه باش يطيب ويجيكم الشباب. انا جي شوازي ان بتي مول كيما راكم تشوفوا، حطيت به هذا لو بابي باش ما يلصقليش. تقدروا تخيروا مول غون كيما حبيتوا. انا حبيت هكا زعما باش نقسمو دي كاري ونحطو في لي كيسات يجي الشباب في لا بريزونطاسيون. وكيما شفتوا زوج حبات ولاد الدجاج فريمون كافيين، دوك تشوفوا كيفاش يتنفخ ويطلع ويجي الشباب وكما حنا نقولوا يبارك فيه. Alors là, je vais préparer avec le glaçage. Alors, تحكموا une boîte la crème entière, la crème liquide entière. 3 quarts منها تحطوها et vous allez bien la battre avec 2 bonnes cuillères à soupe تاع le sucre glace. Après, السكر يقعد لكم على حسب الذوق. تقدري ديري قل، تقدري تزيدي قل. لا تحبي لو غوت على فاني تقدري تزيدي معاها هكا لو سكر فاني. المهم باش تنجح وتطلع لكم هاد لا كريم ليكيد اونتيير، ما عليكم غير لا كريم تكون بارده ولو بول تكونوا حطيتوه او موان 5 minutes في لو ريفريجيراتور اللي سي نيتي با مون كا. ça veut dire que طلعت لي بصح اللي تي pas vraiment ferme كيما كنت حبيتها، مي سي با غراف. ومن بعد كي شبعتها فوق الكات وحطيتها في لو ريفريجيراتور زادت شدت لي. الوغ لهنا راح نوجد لو سيرو اللي راح نسقي به الكاطو تاعي كي نخرجو من الفور. شفتوا حطيت كاس تاع حليب، زدت معاه قولوا واحد 6 حتى ل 8 حبات تاع شوكولا، حطيتهم في الميكرووند دابولي. كي دابت لي هنا كي خرجت لو كاطو تاعي سخون سا فيدير فريمون هذا وين خرج راكو تشوفوا افيك ان كوتو بوينتو راني نتقب فيه. ومن بعد نحيت له هذاك البابي باسكو راح نسقيه باش كي يتشمخ ما يلصقليش في لو غاتو كي نقطعو. عاودت رجعته في لو مول وسقيته بهذاك الحليب وشوكولا. وما تخافوش لو غاتو تاعكم راح يشرب لكم كامل هذاك الحليب. دوك من بعد تشوفوا معايا مع لي فوتو. الوغ دو ما بار كنت حابه هذاك لو غلاصاج يقعد لي هكاك بلون. دوكو هذاك شويه تاع لا كريم فريش اللي قعدت لي باسكو قلت لكم لو غلاصاج الاولاني اون ترافاي افيك لي 3 كار تاع لا بواط، دوكو قعد لي ان كار. هذاك لو انكار راني زدت فيه، راني وريت لكم صبعتيه 10 حبات شيكولا وخليتهم يذوبوا هكذا باش كي ندير هذاك لو بلون هذيك لا غاناش بلونش كي نديرها من الفوق راح نزيد مع هاد لا غاناش والشوكولا ويجيني هكا كما حنا نقولوا
تشبه. فوالا دوك تشوفوا معايا. المهم زدت لها شويه تاع un peu de beurre, une noisette de beurre, c'est juste pour qu'elle donne هذيك la brillance parce que j'ai remarqué بلي هذيك الشوكولا n'était pas assez brillante. هنا راح نحط لا بروميير كوش. شفتوا elle est un peu liquide. قلت لكم بلي ما جاتنيش فيرم كيما كنت حبيتها باسكو فريمون كما حنا نقولوا زربني الحال. سيتي با بريفو ندير هاد العشاء وهاد لا سواري بوغ لهذا النهار هدايا. كنت حابه زعما نخليها لسان فالونتان مي راجلي جا ان ديبلاسمون على ديرنيير مينوت دو كو جي في سا فريمون على لاراش. درت وجدت هاد الشيء كامل نقولوا في واحد 2 heures et demie entre le gâteau et tout. Du coup ما كانش عندي بزاف الوقت ما درتش كلش بخاطري جوستومون جو فولي بارطاجي هذا معكم باش تشوفوا بلي باقل تكلفه وما عندكمش الوقت تقدري كوميم تزهري روحك وتوجدي جولي تابل. الوغ هنا هذيك شويه تاع لا غاناش بلونش اللي قعدت زدتها مع الشوكولا باش ما نضيعهاش. حطيتها في لو ريفريجيراتور. هنا عاودت جبتها ابري اون دمي اور. اون دمي اور حطيتهم لي دو في لو ريفريجيراتور. ابري اون دمي اور جبتهم. ها واش كنت حابه ندير البنات كنت حابه نحط الشوكولا وندير هاد الشوكولا زخرفه. فوالا هاد لو بتي تابلو هذا كنت حابه نخرجو. ما كنتش حبيتها تقعد لي هكاك بيضه وفريمون جات الحاله بزاف شابه. دوك نعاود نغطيها ونعاود نديرها لو ريفريجيراتور باردون حتى وقت العشاء. هنا سي بون كنت بديت نوجد في العشاء بديت جي كومونسي ا دريسي لي اسييت اي تو. هنا كيما شفتوا ديجا كليت نص ماشي نص كليت هذيك لا بتيت بار باسكو مول فات ندير هاد الكاتو سي جوست ان ديليس يجي بيان امبيبي. ماشي ناشف هذيك لا كريم واش نحكي لكم سيو رجعوا لي بالخبر. هنا كيما قلت لكم قطعتهم دي كاري وحطيتهم في لي كيسات. جا المنظر تاعهم بزاف شباب. اذا عندكم دي فرامبواز كيوي لي فريز المهم حاجه اللي عندكم في الدار شبعوها غير من الفوق باش زعما هكا يمد هذاك لو كوتي تاع لا فريشور تاع لي فروي. هنا je vais passer au plat principal كما شفتوا. هنا عندي لا viande. je voulais la mariner. حطيت شويه زيت شويه تومون بودر ملح فلفل الكحل بابريكا لو تان اي المعدنوس. وحطيت اللحم تاعي حطيته في لو ريفريجيراتور وخليته يشرب هذيك لا ماريناد. هنا زدت هذا النوع تاع فلفل الكحل كي كونتيان 5 بي. لا لقيتوه لا ما لقيتوش تما il va pas changer vraiment le goût. قلت لكم حطيتهم ومن بعد كي قريب الحال نجبدهم نقليهم جوست سور اون بوال وهكا يكون اللحم تاعي ولا لو بلا برينسيپال واجد. وهاد هاد لي تاباتي تقدروا ديرها une demi-heure minimum avant la cuisson. انا كنت ندير الجاتو et le plat en même temps بصح في المونتاج حبيت ندير لكم حاجه بحاجه باش ما تلفلكمش. هنا جو بريبار لا سالاد كيما راكم تشوفوا. حكمت هاد لو خبز لو بان ليباني ولا سيريان ولا جو نسي با كومون لابيل. حطيت جي بري هاد لي مول تاع بانكيك. Non, les moules de madeleine, excusez-moi, le moule تاع المدلين. وقطعت هذاك الخبز وين سي جوست بور افوار لو مولاج. ومن بعد حكمت ان بو دو بور جوزت على هذاك الخبز ودوك ندخلو للفور بوندون 3 مينوت. نشعلو من الفوق ومن التحت شغل يولي كروستيون و سورتو il va prendre la forme تاع هذاك لو مول تاع لي مادلين. هنا ابري تعمروها على الانتيريور باش حبيتو. انا عمرتها غير بلي طوماط سوريز كيفاش يقولوا لي كروفيت
وهذا مكان تقدروا باغ اكزومبل تزيدوا المايز، تقدروا تزيدوا كونكومبر، لا سالاد، لا ليتو، الطون، تقدروا ترومبلاسيو هذاك ما ديروش كامل لي كروفيت، تقدروا ديروا لي زو دور. المهم اللي كان عندكم واللي متوفر عندكم. ابري انا حبيت نلم لا سالاد تاعي بالفرomاج وفين زيرب. تقدروا باغ اكزومبل ما ديروش فيها مايونيز. المهم سيو ما ديروش لا فينيغريت باسكو من بعد هذاك الخبز راح يتشمخ لكم. سي سا ليدي. لموها ميم بالفرomاج جوست فري بالياغورت، مي essayez juste d'éviter لا فينيغريت. سي جوست باش ما يتشمخ لكمش. هذوك لي كروفيت اللي قعدوا حبيت نديرهم هكا دي بروشيت، شويه ملح شويه فلفل كحل، ان فيلي دو لويل دوليف. درتهم دي بروشيت، كي قريب الوقت تسمى كي قريب العشاء راح نحطهم في بقله نشويهم جوست 2 مينوت سور لي دو فاساد فوالا، ونقدمهم مع لا سالاد تاعي. هنايا هذاك اللحم تاعي بيان سور مش حناكلوه وحده، تقدروا تقدموه بروز باغ اكزومبل ولا دي بات ولا هذاك البرغل. انا حبيت نديرها جوست افيك دي ليغوم اللي فورتهم. عندي لي زاريكو فير، لي كاروت اي لي بوم دو تير اللي حكمت فورتهم دون اون بوال. حطيت لهم ملح فلفل كحل شويه تومون بودر وشويه معدنوس، او كما حنا نقولوا حمستهم فوق النار بشويه زيت و اون نوازيت دو بور. Voilà, j'ai bien dit normalement نحمسوهم برك فوق النار. Il faut que les légumes restent croquants. بصح انايا طيبتهم شويه بزياده باسكو المسيو يحبهم bien طيبين. هنا زعما j'essaye de partager avec vous كيفاش بديت ندير la décoration تاع la table, sachant que je suis pas vraiment très forte في la déco, mais زعما حبيت هكا نبدا شويه. ودوك نخليكم تشوفوا مع لي زيماج كيفاش وجدت la table تاعي. Et bien sûr, je partage avec vous juste les idées, c'est pour avoir des idées. الحاجة المليحة ادوها. De ma part, j'essaye de faire هاد les tables de temps en temps pour casser la routine. على بالكم خدمة ولاد responsabilité, c'est juste باش ما ننساوش روحتنا و toujours نحطو في بالنا بلي quand même après même 8 ans, 10 ans, 20 ans de mariage, on reste quand même un couple اللي يتحب. هنايا راني بديت في الدريساج تاعي. حكمت شوفوا كيفاش يجوا شابين هذاك الخبز هذاك بعد ما الى بري لا فورم تاع لو مول تاع لي موفون. صباحنا نقول لي مادلين مي سي لي موفون فان كونت، اكسكوزي موا فريمون. حكمت هذيك لا سالاد حطيتها لداخل. حكمت هذيك لا فيوند حطيتها دون اون بوال. هاد لا بوال بزاف مليحه البنات، شريتها من ايكيا. وكروي موا كي تحطوا لا فيوند تاعكم كي تخلوها هكا ماريني تجي ديجا تري طوندر ويجي عندها ان غو بزاف بنين. البنات هذاك اللي وريت لكم في المقلاة سي دو فرomاج رابي اي مونتال. تحكمي هكا كمشه وتحطي بهذاك الشكل. ابري كما حنا نقولوا يتحمر، il devient croustillant وتقدروا تبدلوا له لو مولاج اللي حبيتو. هنا فريمون زربني الحال. جو فولي اون بريزونطاسيون واحده اخرى ماشي كامل هذه، بصح مونك دو طون، كان الليل عياط طفل عيات حبت تاكل دوكو. المهم هكا جي بريزونتي غير هكا برك. جيسبر كو لا فيديو تاع اليوم عجبتكم، سورتو استفدتوا منها، ديتو شويه تاع لي زيدي باش نوري لكم باللي ما لازم لكمش سمانه هكا باش ديري اون بيل تابل. نو جوست 2 heures 3 heures du temps. طيبي خفيف ظريف سي شبحي الطابله اي تو، سي جوست بور كاسي لا روتين. هذاك الكاطو ما نحكي لكمش على البنه تاعو حتى تسيو وترجعوا لي بالخبر سور انستغرام كيما موالفين. سور سو نقول لكم تهلاو لي في روحتكم ونتلاقاو في لا فيديو المجيه. وسمحوا لي هاد الخطره عطلت عليكم، مونك دو طون. غرو بيزو البنات، تهلاو لي في روحتكم، سلام.